السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم مساء الخير أيها المشاهدون الكرام. أنتم تعلمون نفهم لغة العربية جيدا من هذا الكتاب مدينة بوك chapter 13 lesson number 2 read with meaning. هذا بيت, this is a house. هذا بيت, this is a house. هذا أحمر, هذا أحمر, this is a red. تلك غرفة, that is a room, that is a room. تلك غرفة, that is a room. تلك غرفة, that is a room. تلك صغيرة, that is small. هذه سيارة, هذه سيارة, this is a car. هذه سيارة, this is a car. هذه جديدة, هذه جديدة, this is new. هذه جديدة, this is new. تلك طائرة, تلك طائرة, تلك طائرة, that is a aeroplane. تلك طائرة, that is a aeroplane. تلك طائرة, that is a aeroplane. تلك كبيرة, تلك كبيرة, that is big. تلك كبيرة, that is big. تلك كبيرة, that is big. هذه ساعة, هذه ساعة, هذه ساعة, this is a clock. هذه ساعة, this is a clock. هذه ساعة, this is a clock. هذه قديمة, هذه قديمة, هذه قديمة, this is old. This is old. هذه قديمة, this is old. ذلك أسد, ذلك أسد, ذلك أسد, that is a lion. ذلك أسد, that is a lion. ذلك كبير, that is big. ذلك كبير, that is big. ذلك كبير, that is big. Now we will repeat. هذا بيت, هذا بيت, this is a house. هذا أحمر, this is red. تلك غرفة, that is a room. تلك صغيرة, that is small. هذه سيارة, this is a car. هذه جديدة, this is new. تلك طائرة, that is a aeroplane. تلك كبيرة, that is big. هذه ساعة, this is a clock. هذه قديمة, this is old. ذلك أسد, that is a lion. ذلك كبير, that is big.